السلام عليكم عميراتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير ومتهنيين وفي صحة جيدة. وانتم تشوفوا في la vidéo تاعنا تاع اليوم. هنا عميراتي كيما راكم تشوفوا اليوم جيتكم بواحد الفطائر ولا اروع في البنه ولا اسهل في التحضير بدون اختمار، يوجدوا معكم في وقت قياسي. هنا عميراتي نفوتوا نشوفوا طريقه التحضير في رحبه. هنا كيما راكم تشوفوا جبت المقله تاعي اللي ضفت عليها الزيت، وكان عندي زوج حبات تاع بصل كبار ضفتهم هنايا المقله، وخليت البصله تاعي تتقلى على راحتها، نقصت لها درتها petit feu وخليتها تتقلى. بعد ما تقلت معايا البصله هنايا كيما راكم تشوفوا، بعد ما تقلت معايا البصل غادي نضيف انا فلفله وضفت لها الطوماطيس. يعني الحشو ديروا نتوما شراكم باغيين. هنا ضفت حبه تاع الطوماطيس، وهنا كان عندي شوية تاع viande hachée ضفتها للحشو تاعنا. نتوما ما كاش عندكم ما ديروش. هنايا les épices عندي الملح الحرور، الكوري تاع اللحم، والسكنج ماشي سكنجبيل، الكركب والفله حمراء. هنا نخليها طيب على راحتها ونروحو نديرو العجينة في رحبه، نوجدو العجينة تاعنا. هنا كيما راكم تشوفوا عندي الكاس الاول تاع الفرينة، الكاس الثاني والكاس الثالث. ما فيهاش مقادير بزاف عميراتي. هنا كيما راكم تشوفوا معانا ضفت لها مغرف كبيرة تاع سكر، مغرف صغيرة تاع ملح، وهنايا ضفت كيس خميره كيميائية. نخلط المكونات الجافه هنا كيما راكم تشوفوا في رحبه. وهنايا غادي نضيف الزيت. انا ضفت زوج مغارف كبار تاع زيت عادي تاع الطياب، وضفت مغرف تاع زيت زيتون. تبغوا نتوما ديروا 3 مغارف تاع زيت زيتون، ديروا 3 مغارف تاع زيت زيتون. وهنايا كيما راكم تشوفوا عندي الكاس تاع حليب اللي كان دافي نلم به العجينة تاعنا. يعني ما فيهاش مكونات بزاف وسهلة بالخف توجد معاكم، يعني ما غادي تقارعوا العجينة لا تخمر لا والو. هنا كيما راكم تشوفوا عميراتي غادي ندير العجينة تاعي نديرها حربوش باش نقص العجينة. دوك تشوفوا هنايا معايا. نقصها بهذه الطريقة. دارت لي 7 حبات. bon نتوما الا كان عندكم العائلة كبيرة ضاعفوا المكونات. هنايا عميراتي كيما راكم تشوفوا. وهنايا بعد ما وجد معنا هذاك الحشو تاعنا، شوفوا كيفاش يعني ما تخلوش يكون فيه هذيك المرقه تاعه باش ما تقطع لكمش la pâte، يعني خلوه حتى ينشف معاكم. وهنايا نجيب هذوك les boules تاوعي تاع العجينة، وشوفوا هنا كيفاش حليتها. يعني لا غالب معيد كيفاش نديرها باش تجيني شكل دائري، ما بغاش تجي معايا. وهنايا كما راكم تشوفوا هنا غادي نضيف هذاك الحشو تاعنا. وهنايا ضفت لها الفرماج. غادي نغلق هادو الفطائر تاعي، نغلقهم بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا باش الحشو ما يخرجش معانا. وهنايا كيما راكم تشوفوا حطيتها فوق الطاجين خليتها تطيب. هنايا غادي نديروا الحبة الثانية. mais هنا تقطع معايا la vidéo، ما لقيتش هذاك وهنايا هذه الحبة الثالثة كيما قلت لكم، يعني تقطع معايا la vidéo، يعني ما درتش معكم الحبة الثانية. الحبة الثالثة هيا راني راكم تشوفوا فيها. عميراتي الا كان عجبتكم la vidéo تاعنا تاع اليوم ما تنسوش بارطاجوها مع صحاباتكم وحباباتكم باش تكبر العائلة تاعنا، ونشكر جميع المشتركين اللي دخلوا معنا جدد، وبلا ما ننسى القدم تاني. وصحيتو بزاف على les commentaires اللي حفزوني بزاف بزاف. هنايا كما راكم تشوفوا عميراتي بعد ما حليت العجينة ضفت لها الفرماج، ضفت الحشو والفرماج. وهنا كما راكم تشوفوا صدقوني عميراتي انا بعدا وجدتهم في نص ساعة كانوا واجدين معايا. هنايا كيما راكم تشوفوا راهم يطيبوا. وانا تشوفوا عميراتي كيفاش خرجوا معنا هذوك الفطائر، وصدقوني جاو روعه في البنه تاعهم والله العظيم. là on dirait راكم تاكلوا في الطاكوس، يعني نزيد لهم شوية تاع les frites on dirait راكم تاكلوا في الطاكوس. هنا عميراتي كيما راكم تشوفوا كيفاش جاو معنا ولا اروع في البنه تاعهم. وصلنا هنا عميراتي لنهاية la vidéo، ما بقى عليا غير نقول لكم تبقوا على خير وتهلوا في رواحكم، ونتلاقوا في فيديو واحد اخر. مع السلامة.